السلام عليكم ورحمة الله. اللي بغى يتفرج في الكرون كيفاش تا خرجوا لي من راسي يدخل معنا ال live. انا دابا live، دابا نوض الشعب. يلا bye bye. أنا رجاء، مغربية لا دينية، أطالب وأناشد صاحب الجلالة الله ينصره بإلغاء قانون تجريم الإفطار العلني واقتراح قوانين تحمي وجودي في وطني، جميعا من أجل التعايش. الله ينصر سيدنا. فاطمة الزهراء، مغربية مسلمة سابقة، تنطالب صاحب الجلالة محمد السادس بإلغاء الفصل 222 من القانون الجنائي اللي هو تجريم الإفطار العلني في نهار رمضان، وتنطالب كذلك اقتراح قوانين تحمي الوجود ديالنا كلادينيين في بلادنا المغرب. عندي واحد الرسالة موجهة إلى جلالة الملك، ملك البلاد محمد السادس. أنا كمواطن مغربي لا ديني من خلفية إسلامية، ولكن أنا الآن لا أؤمن بالأديان، أطالب من جلالة الملك بأنه يلغي القانون 222 الذي يعاقب الإفطار العلني. انا مغربية لا دينية وكنطلب من جلاله الملك بالغاء تجريم الافطار العلني، وكنطلب بقوانين اللي تحميني في بلادي. ودابا هي بالدربنا كتلعب في البطولة ديال الخليج، وكيشتي البطولة كتكون واقفة في رمضان، وكتجي هي عندنا تصوم معانا، العباية والنضاضر كبار، واقفة عند الجزار باغا تشري كل شيء، واقفة عند مول الحوت باغا تشري كل شيء. دابا اش خدامه هذه؟ fiscalisation، كتجيب الثروة من فلوس الفلاق وقلة الاخلاق، وشو البوغ اللي ينافخ ريشو، لا هو ولا ولده، وكيقول لك اللهم اني صائم. تاش من صيام؟ فلوس الفلاق والنفاق، فهمت؟ اشنو وقع السي حليم؟ الشطيح والرديح ولا التراويح، الشطيح والرديح ولا التراويح. فين كيشطحوا؟ الكباريات معلولين والفتيات كيمشيو كيتشيشوا، هذه غير كتخلي الماعن بلا غسيل وكتمشي اسيدي كتشيش. قالت لك واش اخبار والديهم؟ ودابا هذا هو الخطير. نسلخك بهاد السلطات. مرحبا لاله مولاتي. دابا وليتي كتقول مرحبا لاله مولاتي. آه. حيت بما انني غنسلخك وليتي كتقول مرحبا لاله مولاتي. اي. تفول اصبح ربي. ديروا abonner.